السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هي أحلى وأغلى متتبعين قناة عالم هدى. كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال وبخير وما ناقصكم حتى شي خير يا ربي. وكنقول للمتتبعين ديالي اللي لحقوا للقناة ديالي جدادين، مرحبا بكم وألف مرحبا، وشكرا لكم بزاف، وشكرا للمتتبعين ديالي القدام. اكيد كنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم والكومونتيرات ديالكم غزالين بحالكم. كنقول لكم شكرا شكرا بزاف، وما تنساوناش حتى دابا ب les لايكات ديالكم والاشتراك وال partage. وهنايا كيف ما كتشوفوا البنات المقادير راهم واضحين، راني خدامه وراني كنهضر. هنايا غنشارك معكم واحد الحلوة البنات واعرة وخالية من الجلوتين، وواحد الحلوة كتجي يا سلام. هنا البنات كيف ما شفتوا في المقادير راه واضح وباين البنات. عندي هنايا 5 ديال الحبات ديال البيض، درت 4 كاملين والخامسة حيت ليها الصفر غادي نزين به. وبالنسبة للسكر البنات درت كاس ديال العنبه ما يعادل 120 غرام، وواحد قبيصه ديال الملح البنات، قبيصه ديال الملح يعني هكا لتحسين الذوق غير واحد شوية. وهنايا غادي ندير واحد شوية ديال القشرة ديال الحامض. بالنسبة عفوا البنات، بالنسبة للنكهه البنات ديروا اللي بغيتو، ديروا ال vanille ولا ديروا قشرة الحامض ولا قشرة البرتقال ولا هذاك l'arôme ديال شي نكهة بغيتوها ديال الناطا ولا ديال شي حاجة البنات. المهم هنايا درت معلقه ونص ديال ال confiture في عوض ما ندير العسل اولا ندير ال confiture الاخر العادي، فما عنديش البنات ما نكذبش عليكم، قلت ضروري ندير فيها ال confiture او العسل، غندير فيها ال confiture ديال ال fraise. ما عليناش البنات، حتى كيجي واعر واعر باش ما درتيه الصراحة ما نكذبش عليكم، كيجي واحد يعني ال top اكثر من ال top. غادي تجربوه وغادي تردوا عليا الخبر. صافي البنات هنايا غادي نضيف واحد الكاس ديال العنبه عامر، يعني حتى هو كلشي عامر، السكر عامر وحتى ديال الزيت عامر plein. وهنايا البنات اي مكون درتو سواء في ال confiture سواء في اي حاجة غيكون خالي من الجلوتين، يعني غتكونوا قريتوا المكونات باللي خالي من الجلوتين. والمهم البنات شد هذاك الكاس هكا كيقطر باش نقطر كلشي داكشي اللي تماك، والاخ ديالي كيقول لي لحسيه لحسيه. المهم البنات انا كيعجبني منين نكب شي حاجة خص ما نخلي حتى شي حاجة في الكاس تكب نيشان. والمهم البنات هاد الدقيق هذا اللي عندي حتى هو خالي من الجلوتين، عندي الدقيق ديال الرز الابيض. بالنسبة لهاد الدقيق هذا ما عمرني درت به الكاطو اول مرة، ولكنما كيجي في الكوكيز كيجي واعر. بالنسبة لهاد الدقيق هذا باش تصايبوا به الكوكيز كيجي فن، كيجي احسن من الدقيق ديال الرز. راني شاركت معكم كوكيز خالي من الجلوتين ديال الرز الاخر شارميكس اير، وهذا فيه فرينه يعني ديال الرز الابيض. المهم البنات هذا راني درتو على الله، ولكن يخرج ليا واعر حتى في هاد les gâteaux هذا، هاد الكاليتو هذا. المهم البنات المهم ضربني الشك، قلت ما نعرف، درت فيه واحد الكاس ديال الدقيق ديال الذرة، كاس ديال الدقيق الذرة، والباقي غادي نكمل بهذا الدقيق ديال الرز الابيض. ومن الاحسن الا كان عندكم الدقيق الاخر من الاحسن. انا بالنسبة للكاطو شي مرات ملي كنبغي ندير الكاطو لراسي كندير شارميكس اير وشارميكس بي، كندير نص نص وتندير بهم الكاطو، تطلع الكاطو غزاله. هذا اول مرة كنعجن، كنت خايفة الصراحة درت به، ولكن اول مرة كندير به هذا الكاطو كنت خايفة بزاف لان حرش شوية داير بحال السميده، وانما طلع غزال ما نكذبش عليكم، طلع واحد ما نقولش لكم. بالنسبة للدقيق، بالنسبة للالزا البنات درت جوج ديال الساشيات ديال الالزا. بالنسبة لهذا الالزا هذا سولت عليه واش خالي من الجلوتين، قالوا لي راه خالي من الجلوتين، ودرت الزا. ولكن باش تفاداو هذا الشيء كلشي من الاحسن ديروا ديال الجودة idéal، عفوا ديروا idéal، هو خالي يعني 100%. اما هذا غير هضروا عليه بالله خالي من الجلوتين هذا الزا هذا. بالنسبة للدقيقه البنات كنكب شوية بشوية وكنعجن حتى كنخلي حتى كنلقى العجين ديالي ممين، و حتى كنلقى العجينة ديالي ممين وكنحبس، لان ما تقدروش تحكموا على الدقيق شحال. صافي البنات هنا من الاحسن تسرحوا على الميكا، لان علاش هاد الدقيق هذا كيلصق في اليدين، اما الدقيق الاخر ما كيلصقش في اليدين. الا يا هاد الدقيق ديال الرز الابيض كيلصق في اليدين بزاف البنات الصراحة. من الاحسن نصيحة لله تسرحوا فوق الميكا. حتى الا يعني فرشتو غير الميكا فوق الطبلة، بغيتو تسرحوا بالدلاك تبقاو دهنوا الدلاك بالماء اولا بالزيت، اما باش تسرحوا يعني هكاك ما غاديش يتسرح لكم. فمن الاحسن تسرحوه ما بين جوج ديال الميكات. هنا البنات غنسرح الحجم اللي بغيتو، كل وحده تسرح على حساب داكشي اللي كتحب، على حساب داكشي اللي كتشهى، على حساب داكشي اللي كيعجبها واللي كتاخذ الكانه ديالها، سواء يعني رقيق بزاف ولا عريض شوية ولا، المهم على حساب. انا غادي نسرحو الرقيق لان كتعجبني شي حاجة تكون رقيقه ومقرمله، وكيجي يا البنات كيجي واعر ما شهيتكم فيه. غادي تجربوه ان شاء الله وغادي تردوا عليا الخبر. وبالنسبة للاخوات اللي جربتها ما تنساش ترد عليا الخبر، لان كيف ما شفتوا شاركت معكم الكوكيز يعني خالي من الجلوتين، فجا واعر، جا top الصراحة، جا واحد الكوكيز ما شهيتكم فيه حتى هو الصراحة. البنات الوصفات سبحان الله العظيم كينجحوا ديال الدقيق ديال يعني كينجحوا ليا بواحد السرعة، واخا اول مرة كنكون نديرهم كينجحوا ليا، اول مرة كنديرهم كينجحوا. بالنسبة للمراشم البنات عندي هنا جوج ديال المراشم، عندي القلب وعندي هذا المدور. تقدروا تطبعوا بالفم ديال الكاس، تقدروا تطبعوا بالمرشم بحال هذا، تقدروا ديروا الفراشة، الهلال، المهم اللي بغيتو. اما البنات بالنسبة باش نهزوه كيجي شوية كيعذب في الخدمة، ما نكذبش عليكم واحد العذاب ما عندي ما نقول، لان عرفتوا علاش كيلصق في اليدين. وانا خليته شوية ما درتش ليه الطحين بزايد، لان دائما الطحين حرش كيشرب، لان انا جربت عجنت بالانواع ديال الطحين كيف ما كتعرفوا، كنت نخدم هذه شحال الحلويات في المخبزات، ولكن ما كانتش كتعجبني الحلوة. ملي جلست في الدار ما بقيتش كنخدم، ولات الحلوة كتعجبني. المهم البنات خليته شوية جاري لان كتشرب، وفعلا كتشرب، لان دائما دقيق حرش كيشرب، ولا كي كان دقيق يعني جديد حتى هو كيشرب. وبالنسبة للبنات هاد البيضة هادي علاش درتها؟ باش نزين غير هاد الطاوه، اما انا كيعجبني نخليه هكاك باش ناكلو، يعني باش نشارك معكم شي حاجة في يعني التزيين، وشي حاجة اللي ما مدهوناش. بغيتو دهنوا ديروا جوج صفار د البيض، انا درت غير صفار بيض وحده باش هكا غادي تشوفوا يعني غير طاوه وحده. المهم البنات غادي ندهنو بالبيض وغادي نشرطوه بال fourchette. ما بغيتش نزير ال fourchette ما يخرجوش فيه هذوك الخطوطه مطبوعين، لان مع جاري خفت نمشي نضيعها، وخليت غير هكاك. ها نتوما يا البنات الطاوه يلا جبدتها من الفران. هذا هو الشكل النهائي يا البنات، الحلوة ديالنا sans gluten. اش غادي نقول لكم، ما شهيتكم فيها والله العظيم الا طرقه واحد الريحة ملي كنت نطيبها واعرة واعرة، ويعني غادي تنجح معكم ان شاء الله من اول مرة. انا كنت خايفة يعني كان خليتها جارية واحد شوية، قلت غادي تجي سايحه، وانما صراحة جات كتشهي. شوفوا الصف اللي دهنت بالبيض والصفوفه اللي ما دهنتهمش بالبيض راهم باينين. هذا الصف مدهون بالبيض. ها نتوما البنات غير نقسم معكم حبه غادي تشوفوا يعني سر النجاح البنات، ماشي غير الهضرة، ماشي غير اجي وهضر وصافي، شي حاجة اللي هي صادقة، اللي شي حاجة اللي هي شوفوا البنات مجعبه، جات مجعبه من الداخل وفتيه، ما نكذبش عليكم البنات. واحد كاليطو ما شهيتكم فيه كيف ما قلت لكم، جا واعر. انتم نقسم لكم الثانية حتى هذه راه جا بحال يعني عجنه وحده. هادو الاخرين كورتهم غير بيدي، ما طبعتهمش بالمرشم، طبعت غير الصف اللي مدهون اللي طبعت بالمرشم، اما الاخرين ما طبعتهمش البنات، غير كورتهم بين يديا وحطيتهم، يعني قرصتهم واحد شوية وحطيتهم. وبالنسبة حتى ديال القلب البنات انا حمرتها بزاف، تقدروا ما تحمروهاش بزاف، تخليوها شوية يعني بيضاء. مهم لكم الاختيار بالنسبة للديكور، بالنسبة للزواق، بالنسبة الا بغيتو دهنوا وديروا فوق منها الزنجلان اولا ديروا فوق منها لوز effilé. المهم لكم الاختيار البنات، كنتمنى تعجبكم وتجربوها، راها غزاله غزاله. وهنايا البنات غنقول لكم السلام عليكم، وغادي نتلاقى معكم في فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوناش البنات تشجعوا les likes ديالكم، و bye bye.